اذا شلت مسدس بلعب. نروح للوحش يا شباب. ايمن شكرا على السلاح يا شباب. عفوا. يلا شباب خلونا نمشي على الوحش قبل ما حدا ياخده. طب وين الوحش؟ باتجاهي، الحقني بتلاقي الوحش. وفي بيوت على طريقنا كمان مشان اللوتة. لسه ما قتلوه. لوتوه على فكرة. لوتوه، انتبهوا. لساتهم هناك. احمد كفرني في على يمينك، على يمينك في ام. ثواني عبدو، راح اشرب سموك. فوت بالسموك. لسه في، لسه في، انتبه. لا لا. صاحبه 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 صاحبه. GG. Okay. تمام تمام. حدا يعطيني مشط رصاص اخضر. هن ال loot قتلهم. ها قعدوا يلوتوا، اجى شالهم. مين؟ انت وفؤاد. لا احنا شلنا واحد، لان احنا فاكرين انكم معانا، يعني احنا فاكرين انكم شلتوا التانيين. انا شلت واحد. طيب طب مين اللي اخذ ال M4؟ Okay. معه مع فؤاد. انا معي ال M4. ايش بدك تلوت وراي؟ ما بتلحق. لك لا هلا على ال loot كان فينا على فكرة نلوت وما نشيل، انا بالذات. ايه. هلا هلا بعطيك ال AKM تلعب فيها، انت لاعب كويس. ما بدي ال AK. شفتك. ما بدي ال AK، خليه عندك ال AK. انا اذا بشيل بشيل AWM، بشيل كروزا، AKM. اصلا لعبي فيها ضعيف. Marked an airdrop. توزعوا شباب، توزعوا. Yeah, boy. تعال يا عبدو معانا. تعال يا فؤاد. لا لا، النزلة على دروب هيك مثل نزلة فؤاد غلط، غلط كبير. شو فيه الدروب؟ بكسيه يا شباب وخوذة. لك انا قلتشت قلتشت عصيت، رجع هيك. رجع وقف وراي يا زلمة. انزلوا انزلوا هون انتو، انزلوا فؤاد ومصطفى. عبدو خد cover. اعطيتك سموك عبدو، اعطيتك سموك على ال drop. Watch out. في قناص يمين، قناص يمين هون. تعال لف يمين، لف يمين، واحد يلف يمين معي. والله شلت واحد وواحد دمه low. عادي عادي عادي. عبدو وين عبدو؟ عالج عبدو، عالج. فنشوه فنشوه. عالج، خليك مصطفى، خليك. فنشوا اللي خليك. اسمع. ايه في قناص، في قناص بعيد. عندي؟ اه يا مصطفى بتحسن تنزل؟ ايه لا انا واخد cover من القناص اللي هنا، في قناص من الناحية دي. جايك انا، جايك انا مصطفى، جايك جايك انا، انا بشيلك. طيب انا رايح اشيلك، بس خد بالك، خد cover. فؤاد وصل لعندك. شوفوا اهو اهو اهو. Marked a location. يلا خلاص، هاي امها وهي ابوها، ما بدها لا اطلع ولا مدرسك. ايش القناص المو؟ هون حلو. ايه انا انا اخذت. وقعت واحد، في واحد هنا. عفنش؟ ايه بس فاضل واحد، جيب لي حق. شباب خذوا cover، خذوا cover. هو بي heal اصحابه. ها okay خذوا cover، معلش خلينا نشيل واحد بس وبش مشان زمتت يتموا عايشين. هم ثلاثة. معاهم جروزة. ها خالص. GG. اترك ال loot يا لاعب يا وسخ. هذا جديد. ما فرحانة حالي. لا تبعدوا عن بعض كثير. بس بدي اخذ ال high، هاي ال high كثير مهمة. ابو وليد سمعت حركة جنبك ابو وليد. هذا احمد. Marked a location. اثنين يا احمد كليتهم قدام ابو وليد. Marked a location. Marked a location. فنشوه. ثلاثة جنب بعضهم احمد. okay. مدري أربعة. عاش ملك السيفر قسما بالله ما عاش. الثاني بي revive بس عالج اخي. على اللوبي، على اللوبي يا وحوش. على المريخ، على المريخ، على المريخ، على المريخ. معناتها هو بالاتجاه هذاك. ايه ايه شفته. شو هاد؟ glitch هاد؟ لا glitch، هذا glitch. وينه هاد الوسخ؟ المشكلة ما ضل معي قنابل، ما ضل معي قنابل، لازم ا loot رفقاته. بس بدي اشيل قنابل شباب، اهدوا شوي. زون بتدمج. اليكو شفته. شطح بالارض. لا يا ربي. لا يا أحمد. عبدو شو ايمتى تتشطح في الارض؟ ما تشطح والله. لما انا بأمن بحكيك. لا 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 لا، معناتها ما.